السلام عليكم، صباح الخير عليكم خاوتي. الجماعة اللي انتقدتنا في les commentaires على جال الكرسي هذا والمطرقه البلاستيكية ويقول لك هكذا، انا خويا خطره هذه جبنا لكم masse يريبوا به الحيط والبيطون، ها بالدليل خويا، ها هو العرض قدامك خويا. دور له يشوف، ها خويا بالدليل اش ما صرالو حد شي خويا. السلعة هذه تبيع روحها بروحها خويا، سلعه لوزي. ها طلعنا عليك راك، طلعنا عليك كاميو، طلعنا عليك طوموبيل، ما صرالو حد شي. هاو العرض اخويا ثاني اللي قال لك يتكسر رجلين ولا هاو صرالو خويا. هو السلعة هذه راهي فورة خاوتي. ها مرحبا بكم. ها فيها les modèles، عندنا كرسي نابوليون، عندنا هذا كرسي avec accoudoir، la table carrée، وعندنا هذه la table كرسي تاج هذا و table basse هذه. مرحبا بكم.